السلام ومرحبا بكم. اليوم باش نحكوا على الكومبلكس، باك مات، باك سيونس، باك تكنيك. نورمالمون هذا ما هو اللي يقرا الكومبلكس. باهي الكومبلكس اول حاجه باش نحطوا الفيديو هذا كل رابيل، وان شاء الله في اخر الفيديو نحط لكم سيري باش تخدموه، ومن بعد نكمل البارتي الثانيه. يمكن ممكن ماكس بارتي الثانيه ولا الثالثه باش ندير بالضبط. باهي اول حاجه نبدو بالرابيل. سي هو الانسامبل دي نومبر كومبلكس، فانا النومبر ايماجينير. بعد الآ ثم انسامبل اخر هو سي. هو سي اسمه نومبر كومبلكس او نومبر ايماجينير. باهي توت نومبر كومبلكس زد سكري سو لا فورم هذيك، معناها اي حاجه ابارتيان للسي زد كيما اكس ابارتيان ار في السي عندنا زد ابارتيان سي يكري سو لا فورم ا بليس اي بي. باهي نجم اي انصامبل ابارتيان الان ابارتيان ار او ابارتيان سي تلمهم الكل. معناها كذا البي زيرو زاد يقال ريال صحيح اما ابارتيان للسي. باهي عندنا كونديسيون الاخرى اللي هي اي كاري تساوي موانزا. هذه الكونديسيون الوحيدة تاع النومبر كومبلكس. باهي بار اكزومبل لي كريتير هذيك زد ايكال بليس اي بي و بي دي ريال. هذه الفورم اسمها فورم الجبريك وفورم كارتيزيان دي نومبر كومبلكس. باهي بارتي ريال دي زد نوتي ار اي دي زد اي بي لي بارتي ايماجينير دي زد نوتي اي ام دي زد. معناها البارتي هي الريال دي زد والبي هي الايماجينير دي زد. باهي ريمارك سوا زد égale A plus IB, le nombre complexe donné sous la forme. باهي سي بي égale 0 زد égale réel. سي A égale 0 زد est un imaginaire pire. معناها imaginaire زد égale I carré I دي I moins I. هذاك imaginaire pire يتسمى. باهي نمشو ان شاء الله في الرمارك suivante ولا البروبوزيسيون suivante اللي هي conséquence soit z et z' de nombres complexes. باهي الأولى z تاع الريال معناها الإيماجينير راهو صفر، معناها البي زيرو، هذيك الإيماجينير يقصد به. باهي زد تاع إيماجينير بي سي سالومون سي الريال راهو زيرو، حكينا عليهم في الأول. باهي زد إيكال زيرو معناها الريال والإيماجينير يكونوا إيكال زيرو. والأخرى سي مثلا نومبر كومبلكس زد إيكال زد بريم، نفرض لازم راهو الريال تاع زد إيكال ريال دي زد بري والإيماجينير دي زد إيكال إيماجينير دي زد بري. باهي نمشو للديفينيسيون suivante تاع لا فيكس. لي بلو est un menu d'un repère orthonormé direct O U V soit M un point de plomb. معناها الام ان بوان دي بلون. الام راهي عندها ابسيس اردني، معناها هذاك علاش بي والا والبي يجيبوهم من زد. مثلا زد ايكال بليس اي بي، هذيك وهذيك البي. on appelle affix de m nombre de complexe not a double f m، هذيك l'affixe ou zm. tel que l'affixe de m égale a plus ib. le nombre a plus b était aussi l'affixe du vecteur om. باهي جست هذه تركزوا واش معناها لافيكس. هذاك ان شاء الله معناها في الاكزرسيسات تجيكم سهله. الديفينيسيون ديما صعيبه اما هي اسهل حاجه. باهي النوت لافيكس او ام او زد او ام هي الام ام ا بي اي لو بوان ايماج دي نومبر كومبلكس. باهي الديفينيسيون تاع لافيكس هي، وان شاء الله في الاكزرسيسات بان اكثر واسهل من هيك. ديما الديفينيسيون راهي صعيبه ونجم تكون سهل. باهي proposition suivante propriété soit A et B sont des points des plans d'affixe ZA et ZB. معناها ال A l'affixe نتاعها ZA و ZB و I دي فيكتور. باهي l'affixe دي فيكتور AB إيجال Z فيكتور AB إيجال ديما Z الكبيرة إلا Z الصغيرة كيما في السباس كيما في حاجة. و l'affixe هنا affixe دي ألفا I بليس بيتا V إيجال ألفا affixe دي I بليس bêta affixe de V pour tout réel alpha ou bêta. Propriété soit I et V sont des vecteurs tels que V différents des vecteurs nuls. I et V collinéaires si I
ZU sur ZV réel. و I et V sont orthogonaux si ZU sur ZV imaginaire pire. باهي جيست تركزوا في البروبريتي وان شاء الله في الاكزرسيسات ديما يسهل ونخدموا عليهم الكل. نحاول نهبط سيري تحكي على هذا الكل وضم راو نجم يقرون جماعة المات في التروازيام اني معناها راو لازم تركز عليهم خاطر هما الباز تاع الكومبلكس. نمشيو للبروبريتي سويفون ديفينيسيون كونجيغي دان نومبر كومبلكس. معناها كونجيغي تاع نومبر كومبلكس بالكونجيغي سوا زد égal a plus ib un nombre complexe donné sous la forme suivante cartésien conjugué de z noté z bar و z bar égal a plus ib اللي فيه i بد كان بليس ولا موان كان موان ولا بليس. هذه الديفينيسيون تاع conjugué de nombre complexe. Propriété suivante soit z et z' de nombre complexe z plus z' bar tout bar égal z bar plus z' bar z fois z' tout bar égale z bar fois z' bar z à puissance n bar égale z bar à puissance n toile. Ben, les propriétés suivantes z bar sur z sur z' tout bar égale z bar sur z' bar z' bar différent de 0 z plus z bar égale d fois réel de z ou z moins z bar égale d fois l'imaginaire de z. Z fois z bar égale réel de z tout carré plus imaginaire z tout carré. باهي لي بروبريتي هذا ما ركز فيهم بالخدمة تحفظه من غير ما تحفظه معناها كي تتعود عليهم تعرفهم الكل. زد انسان ريال معناها زد ايكال زد بار و زد ايماجينير زد ايكال موان زد بار. نمشيو للديفينيسيون سيفونت موديل دي نومبر كومبلكس سوا زد ايكال a plus ib un nombre complexe donné sous la forme cartésienne. On appelle module de z. الموديل دي زد اللي هو كمان بلا ربطه لي هو جيست a au carré plus b au carré tout racine. On appelle module de z et on note module de z qui est comme بلا ربطه لي le réel positif défini par z. Module de z égale racine de a carré plus b carré égale aussi racine de z fois z bar. Propriété على الموديل soit z et z' des nombres complexes si le module de z égale 0 si seulement si z égale 0 module de moins z égale module de z نحل موان كما بالعربي بالضبط زد z بار بالعربي لي منا ومنا كيف كيما الموديل دي z بار كيما الموديل دي z. موديل دي z فوا z موديل دي z فوا z بريم égale موديل دي z فوا الموديل دي z بريم. زد بسونس ان تخرج الان على الموديل فعادي انا بسونس ابارتيان الان توا كيما بريسك ميم بروبريتي على الفالار ابسولي. تو زد سير زد بريم تو موديل دي زد سير زد بريم ايكال موديل دي زد سير موديل زد بريم ديفرون دي زيرو. تو الموديل دي زد بليس زد بريم انفيريور ايكال موديل دي زد بليس زد بريم موديل به. هنا نورمالمون نبدلوها البروبريتي سيفونت نقولوا موديل دي زد بليس زد بريم ديفيرون دي زد بليس موديل دي زد بليس موديل دي زد بريم باش ما يغلطوش الناس. كيما تنجم تكون ايغال تنجم تكون لا. زد فوا زد بريم بار ايغال موديل دي زد تو كاري. الكا يخرج فالار ابسولي كالعادة والكا ابارتيان لار. باهي هذوما البريمير بارتي مازال الاخر بروبريتي نورمالمون soit A et B des points d'affix respectivement des ZA et ZB alors AB يقصد بها الموديل يقصد بها الديستانس إيكال ZB moins ZA. هنا تو بريمير بارتي اللي هي الباز على الكومبلكس الناس كل ماذا بها تركز في الفورميل ونهبط سيري ونحاول نخدمها مع بعضنا وإن شاء الله ديزيام بارتي اللي هي فيها شوية صعيب وشوية كومبلكس مش مشكلة وإن شاء الله bonne chance et merci pour votre attention.